السلام عليكم، السلام عليكم يا ناس الفيسبوك، j'espère تكونوا bien. اللي عينه يعرف سي سمير فرادرو، اللي يحب يستفسر عليه 4000 فرنك يقدم لأي bureau tabac يقول له يعطيني شكارة عصفور اللي ما يعرفهاش. شت العصفور هذا هو سي سمير، اسم على مسمى. يا واحد البوط، يا واحد البوط تاع النيلو، تاك بوط تاع النيلو. انا تعرف ليل وين، انا en personne ليل وين تاع الميريكان اللي غني بعث لي invitation ب la taille هذه اللي راك تضحك عليها يا واحد البوط، ما قبلتهاش. نقول لك واحد الكلمة سي سمير فرادرو، تعرف ستريت فايتر؟ دالسيم. تعرف دالسيم هذاك اللي يتكسلو يديه وكرعيه؟ جاب لي ربي يا سي سمير فرادرو، هذاك هو التوام تاعك، هذاك هو انت خرجتو من كرش فريدة، تا نصك ريح يا سي سمير. ما يهمناش، المهم سمتك تا دير 4000 فرنك شكارة عصفور، فهمت؟ يا واحد المعظم، يا الكاجو تاع الضلوع اللي ضال تنفخ بالريح، ضال تكلاشي فيا على عضلاتي، يحسن لك الشرف باه تكلاشيني واحد كيما انت. كحل برك على la taille، هاو حقك من اليوم نزيد تهدر حتى كلمة فيه. Bonne nuit، bonne nuit يا سي سمير فرادرو، من اليوم نزيد تهدر حتى كلمة فيا. 4000.